أنا أحمد جمال سليمان. خريج كلية الزراعة جامعة عين شمس سنة 2020 برنامج التكنولوجيا الحيوية اللغة الإنجليزي. قصتي مش ملهمة، ما عملتش حاجات كتير زي ما هتعرض دلوقتي، يبان إن في حاجات كتير اتعملت. ممكن. بس أول ما دخلت الكلية زي أغلبنا ما دخل الكلية كنت تايه، وما كانش عندي فكرة، ما كانش عندي رغبة في إن أنا أعمل أي حاجة غير إن أنا عايز أعمل حاجة واحدة بس، إن أنا عايز أكمل في طريق البحث العلمي علشان عايز أعمل حاجة، إيه هي الله أعلم، هتيجي بعدين بس هتيجي. جيت عند سنة رابعة كده ما بقتش مجمع ايه اللي المفروض يتعمل في الكليه، يعني المفروض لما انا هتخرج هبقى ايه؟ الله اعلم. هم قالوا لنا انك انت هتبقى باحث، قالوا لنا انك انت شغلك في المستشفيات وفي المعامل البحثيه و بس ايه شغلنا؟ لما تيجي تسال حد الله اعلم. في ناس اشتغلت معامل تحاليل، يعني ربنا يوفقك يا ابني في معامل التحاليل باذن الله، او مالكش شغل اصلا. بعد كده جت فكره ان ما اكيد شغل زراعه مش مع معامل التحاليل، فكان لازم يكون في نقطه نظام علشان اعرف انا المفروض اشتغل ايه. فبصيت بره، شفت هما بره المفروض التكنولوجيا الحيويه والمعلومات الحيويه بيعملوا بيها ايه. انا اصلا تخصصي معلومات حيويه، بايوانفورماتكس، تصميم دوائي. ده تخصص الماستر بتاعي هنا في الكليه. فلقيت ان الطلبه عندهم، ولما سافرت اتاكدت من المعلومه اللي كانت عندي مسبقا، ان الطلبه عندهم مش مجرد ان هم طلبه، لا هم بيعملوا مشروع بيفيد الدوله وبياخدوا منه انتاج وبياخدوا منه فلوس. مش مجرد ان هو مشروع هيتركن في الرف، مش مجرد ان هو مشروع هيتحط في الدرج، لا ده هو مشروع لتطبيق وليه فلوس وليه عائد مادي وليه عائد معنوي على الدوله. فابتدت الرحله ديت ان هي تتكون بدايه من سنه 2021. خلينا نقول من سنه 20 لما مثلت الجامعه لاول مره في مؤتمر دولي. بعد كده بقيت محاضر في مركز الهندسه الوراثيه كليه الزراعه جامعه عين شمس، بعد محاضر التصميم الدوائي معتمد على الحاسوب. بعد كده دربت اكثر من 300 شخص حوالين العالم العربي، ودلوقتي اكثر من 1000. اسست مبادره ايمول لخدمات ومنتجات المعلوماتيه الحيويه، اول مبادره لخدمات ومنتجات المعلوماتيه الحيويه في مصر. بعد كده اسست اول برنامج لايمول كان دوكن. بعد كده ابتدى اي جي بايونات، دخلت المؤتمر اي جي بايونات، نشرت سنه 2022، كان بقالي سنتين سبميتد من سنه 2020. بعد كده كنت محاضر في تيدكس بنها، حصلت على المركز الاول على مستوى جامعه بنها في المشاريع البحثيه المقدمه لطلبه الماجستير، والمركز الاول في عين شمس تبتكر، وكنت كينوت سبيكر في مؤتمر دولي ممثلا لاسم الجامعه. الرحله دي كلها ما بداتش غير لما انا عرفت هو ايه المفروض ان انا عايز اعمله. انا عايز ابقى حاجه في اخر المطاف. طب ايه الحاجه ديت؟ انا عايز اسس برامج تخدم الفريق البحثي في مصر، حاجات تقدر ان هي تحول البحث العلمي في مصر من مجرد ان هو بحث علمي الى منتج يقدر ان هو يعتد بيه في السوق.
لان انا مش هيكون مكاني في الاخر ان انا هروح معمل تحاليل او هقف فيه او هقعد فيه او حتى في مزرعه، على الرغم ان الوظائف ديت مش عيب او الوظائف ديت مش حرام، ولكنها ما حسيتش ان هي ديت مكاني اللي المفروض ان انا درست فيه 4 سنين في الكليه علشان في الاخر اوصل له. البدايه بقى في مسابقه اي هاب كانت دكتوره لمياء رضوان هي اللي هي اللي بتبعت الله ينور كل حاجه. ما كانش عندي فكره برضه، بس كان عندي حاجتين، ايمان بالله وثقه بنفسي، وكان عندي حاجه ثانيه، التكنيك، التقنيه اللي المفروض ان احنا كلنا بنتعلمها في الكليه. ازاي تقدر انك انت تسخر التقنيه ديت علشان توصل بيها لمنتج ما تقدرش انك انت تدفع فيه فلوس بس هيوصل لك بنتيجه، وفي نفس الوقت المنتج دوت يكون فعال ويكون بيحل مشكله للزراعه في مصر، مش مشكله عامه او مش مشكله محدش يقدر ان هو يمسكها، زي ان انا عايز اعالج السرطان. طب ماشي كويس، انت عايز تعالج السرطان، عالج الاول مسببات السرطان. خلي عندك زراعه كويسه، خلي عندك صناعه كويسه، خلي عندك هواء نظيف، خلي عندك ميه كويسه، ولكن ما تقولش ان انا عايز اعالج السرطان من غير ما يكون عندك اساسيات والدعم الاساسي. فابتدى الموضوع من سنه 2020 لما انا كنت في مشروع تخرجي كنت بدور ورا التكنيك ده، هنعرفه دلوقتي، ولكن للاسف ما كانش فيه حد. احنا دلوقتي عندنا نعرف الاجسام المضاده، حد ما يعرفش الاجسام المضاده؟ طيب الجسم المضاد وظيفته ان هو يعمل ايه؟ بيمسك في هدف معين عشان يعمل له ديتكشن، عشان يعمل له كشف، او عشان يعمل له علاج. حاجه شبيهه بالجسم المضاد اسمها الابتمر، دي بتكون دي ان ايه او ار ان ايه، تكلفتها اقل من تكلفه الجسم المضاد، وسرعه تطويرها اسرع من الجسم المضاد، اقل في السميه من الجسم المضاد، وارخص بكتير منه، واكثر فعاليه كمان منه. هي دي ان ايه او ار ان ايه، ولكن عشان تطورها في المعمل لازم لك حوالي 100,000. انما تقدر تطورها في المعلومات الحيويه، بالبايوانفورماتكس، باللابتوب بتاعك. بس ازاي؟ ده اللي انا ما كنتش اعرفه لغايه ما قريت البحث بتاع بني سويف دوت، وجات لي هنا الاجابه. ان انا كنت عايز اطور مركب يقدر ان هو يكافح آفة النيماتودا في مصر. وآفة النيماتودا هي بتسبب خساره من 1% الى 100% من كامل، من 10% ل 100% من كامل المحصول المزروع، بالاضافه ان هي بتسبب اكثر خساره لاكثر من 42 مليار جنيه في السنه. ده غير طبعا العبء الاقتصادي اللي عائد على الاستيراد الخاص بالمنتجات او الخاص بالمبيدات الخاصه بالنيماتودا. فاحنا عندنا مشكله اسمها آفة النيماتودا، وعندنا مشاكل اسمها المبيدات الخاصه بالنيماتودا. طب انا المبيدات اللي عندي موجوده في السوق ديت، لازم الاول ابص على الحلول اللي موجوده علشان اقدر اطور حل. المبيدات الموجوده في السوق ديت هل هي كافيه ان هي تكافح آفة النيماتودا؟ ولا لا؟ هي الاجابه لا. هي بتكافحها كويس جدا، بس بتسد حاجه اسمها المترقيات في التربه الزراعيه والمترقيات في النبات. والمترقيات دي تقدر ان هي تسبب اكثر من 12 نوع من انواع السرطانات في مصر. بالاضافه ان المترقيات ديت هي اساسا السبب ورا ان الآفة بعد 5 سنين تطور مقاومه ضد المبيد. فبالتالي بعد كده مش هيبقى في اي مقاومه، مش هيبقى في اي فعاليه للمبيد اللي انا بستخدمه. فاضطر ان انا ازود من كميه المبيدات ومن انواعها، فيكون عندي مشكله في السميه بدل مشكله واحده مشاكل. فكان الحل نعمل ايه؟ حاجه فعاله، سريعه، امنه، في نفس الوقت اثبت ان المعلومات الحيويه لها منتج فعال اقدر ان انا استخدمه في مصر، واقدر ان انا اطلعه من مجرد اللابتوب بتاعي، علشان بعد كده يكون الهام لاي حد بعد كده عايز ان هو يفكر وعايز ان هو ينتج بنفسه كشاب، يقدر ان هو يطلع منتج بنفسه من تكاليف